صقور الجو العربية تقدم لكم بطولات لا تنسى، كتبت بماء الذهب وبسواعد أبطال قوتنا الجوية العراقية من طيارين وفنيين سطروا ملاحم أراد لها البعض طيها متوهمين. هذه البطولات كانت وما تزال واضحة كالشمس وسيخلدها التاريخ. نتحدث اليوم عن مذكرات النقيب الطيار جميل صيهود إسماعيل عن المعارك الجوية، حيث قال: السلام عليكم. أنا الكابتن جميل صيهود إسماعيل، قائد طائرة الميج 29 الذي اشتبكت مع 4 طائرات معادية وأسقطت منهن طائرتين، إحداهما وثقت من قبل استخبارات القوة الجوية والتي يبعد حطامها عن حطام طائرتي 10 كيلو، والأخرى لم يتم العثور عليها لعدم البحث في تلك الظروف. كما تم توجيه 4 طائرات أخرى على شكل تشكيلي من طائرات الأف 15 الاعتراضي، حيث كنت أقاتل بكل مهنية دفاعا عن أرض وسماء العراق. كما أود أن أشكر جميع الأخوة والأخوات لتعاطفهم مع الموضوع، وتحياتكم وصلتني جميعها مع فائق الشكر والتقدير. وهذه مذكراتي أنقلها لكم عن طريق قناة صقور الجو العربية. أثناء تعرض قطرنا الحبيب عام 1991 إلى هجوم جوي شاركت به أكثر من 30 دولة بقيادة الولايات المتحدة الأمريكية، وفي الساعة الثانية من بعد منتصف ليلة 17 من كانون الثاني عام 1991 كانت لي مشاركتين في قاعدة القادسية الجوية. المشاركة الأولى: إقلاع فوري في الساعة 9 من مساء الليلة الثانية للحرب. وما حدث في تلك الطلعة هو عطل مركم الآزوت للدفة اليمنى، حيث جعل الطائرة تطير بحركة رحو أي انزلاق، وفي هذه الحالة يجب قطع الواجب والنزول بالطائرة حسب تعليمات الحالات الاضطرارية، ولكنني قررت إكمال الواجب رغم صعوبة قيادة الطائرة بسرعات قتالية عالية ومناورات حادة، وهذا يتطلب جهد عضلي كبير ومتواصل ودون سرعة 700 كيلومتر في الساعة، وهي أقل بكثير من السرعة القتالية المطلوبة. لكنني قمت بإرباك طائرات العدو، مما أدى إلى ملاحقتي من قبل طائرات F-15. لذلك قمت بالانحدار والطيران بارتفاع واطئ جدا، وعمل مناورات نحو اليمين واليسار والعودة لقاعدة القادسية الجوية. ولكن كان هنالك تحد صعب، هو النزول بأقصر وقت ممكن، أي بطريقة التقرب لونج فاينل وبسرعة عالية، وعدم عمل overshot لأن الطائرات خلفي وأي خطأ سيكون لصالحهم. فعملت التقرب بدون عجلات وبسرعة 600 كيلومتر في الساعة حتى المراحل النهائية، ثم قمت بإرجاع ضابطة الوقود ثروتل إلى وضع آيدل وفتح الموقف الهوائي اير بريك لتقليل السرعة إلى 500 كيلومتر في الساعة، حيث تم إنزال العجلات ثم القلابات ثم دفع القليل من الوقود للحفاظ على سرعة النزول. وتم النزول بالطائرة بطريقة الملامسة الناعمة للمدرج سموث تاتش، رغم وضعية الطائرة وطيرانها بوضع الانزلاق، وكان هذا عملا رائعا أعتز به دائما وأتذكره عندما كانت الطائرات المعادية تلاحقني ولم تستطع إسقاط طائرتي رغم الموقف الذي كنت لا أحسد عليه، ثم تم النزول بسلام والحمد لله. والمشاركة الثانية كانت في يوم 19 من كانون الثاني عام 1991.
حيث أقلعت من قاعدة القادسية الجوية بتشكيل مكون من طائرتي ميغ 29 وبرمز علي، حيث كنت قائدا للتشكيل. وبعد الإقلاع فقد الرقم 2 الاتصال البصري بطائرتي، وبعد ذلك انفصل عن التشكيل وأمر بالبقاء فوق دائرة المطار وبارتفاع 3000 متر. وتم توجيهي من قبل الرائد خالد القيسي ضمن مركز توجيه رادار حديثة والتابع للقاطع الأول، حيث وجهت لوحدي نحو 4 أهداف كانت بارتفاع 9000 متر. أخبرت فيما بعد بوجود 4 أهداف أخرى، لذا أمرت بالطيران بارتفاع 1000 متر والتوجه نحوها وفتح الرادار والتسلق لارتفاع 9000 متر. وعند وصولي للارتفاع المذكور أخبرت بأن الأهداف قد انحدرت للارتفاع الواطئ، فقلبت الطائرة وشاهدت الأهداف بصريا وبمسافة بعيدة وعلى يميني وعلى شكل تشكيلين لا يمكن تمييزهما لبعدهما، فقمت بالانحدار السريع لارتفاع 2000 متر والقفل على أحدهما بواسطة نظام القتال القريب الحراري وإطلاق صاروخ R60MK الحراري وتحقيق إصابة مباشرة، ثم القفل وإطلاق على الطائرة الأخرى وفك الاشتباك بسرعة بسبب تحذير بقلة الوقود، حيث قمت بإطفاء الحارق الخلفي والسحب إلى الأعلى لعمل مناورة رول أوف ذا توب والرجوع باتجاه منطقة الكيلو 160 والتي كانت تبعد بمسافة 30 كيلومتر للنزول بشقة نزول الطائرات للحالات الاضطرارية. فخرجت من المناورة بارتفاع 6000 متر وسرعة 700 كيلومتر في الساعة. تمت ملاحقتي من قبل تشكيل مكون من طائرتين نوع F-15 وإطلاق صاروخ سايد وايندر الحراري ومن الخلف وأسفل طائرتي، حيث كانت إصابة مباشرة في منطقة الذيل وانهواء الطائرة وسط سحابة من الدخان والشظايا والدوران نحو اليسار والانحدار وفقدان السيطرة عليها، عندها مستخدما كرسي القذف. وبعد خروجي من الطائرة كانت المظلة غير مفتوحة عند ارتفاع 6000 متر، عندها شاهدت تشكيل مكون من طائرتين نوع F-15 وكنت باتجاه قرص الشمس بالنسبة لهم، فلم يشاهداني، لذلك ظنوا أني داخل الطائرة، حيث عملوا دوران حول الطائرة إلى أن وصلت إلى الأرض فاعتقدوا أني داخلها، ثم عادوا إلى منطقة الاشتباك الجوي السابقة. أما ما حصل لي بعد عملية القذف بالكرسي هو كالآتي: أولا، أثناء انطلاق الكرسي حدث انزلاق للأحزمة الكتفية الخاصة بالمظلة ووصولهما للمرفقين بسبب التعجيل العالي للقذف وطول الأحزمة الكتفية بالنسبة لجسمي. ثانيا، عند خروج الكرسي من الطائرة يعمل جهاز التوازن للكرسي من الجانبين، وهذا الجهاز يقضي على الدوران الحلزوني للكرسي بعد القذف، وهو مصمم على شكل اسطوانات متعددة واحدة تخرج من الأخرى إلى أن تصل إلى تقريبا 2.5 متر، وفي نهاية كل واحدة مظلة صغيرة. فعند انطلاق هذا الجهاز نفذ من خلال الأحزمة الكتفية للمظلة. ثالثا، عند انفصال الكرسي عن الطيار لم ينفصل الكرسي، حيث بقي متعلقا بواسطة جهاز التوازن الذي نفذ من خلال أحزمة المظلة الكتفية. رابعا، انفتحت المظلة وبارتفاع 4000 متر حسب ما مقرر لها، وأنا أحاول التخلص من الكرسي بواسطة دفع الاسطوانات لإعادة تعبئتها الواحدة بالأخرى نحو الكرسي، ولكنها باءت بالفشل. يبلغ وزن الكرسي في النقطة الخامسة 150 كيلوغراما، وهذا أصبح وزن إضافي على المظلة، مما أدى إلى زيادة معدل سرعة النزول نحو الأرض، علما
أن معدل سرعة النزول الاعتيادية للطيار بالمظلة هي 7 متر بالثانية، وعند إضافة وزن الكرسي البالغ 150 كيلوغراما تخيل كم تبلغ سرعة معدل النزول للمظلة إضافة إلى عدم توازن المظلة. لذلك عند وصولي للأرض كانت هنالك صدمة كبيرة لا يمكن أن يتحملها الجسم البشري. سادسا، شدة الاصطدام بالأرض أدت إلى كسر انكباسي شديد للفقرة القطنية الأولى وخلعها وضرر الحبل الشوكي بمنطقة ذيل الحصان، وكسور انكباسية أخرى وانزلاقات في الفقرات القطنية والعنقية وشلل الأطراف السفلى الارتخائي غير الكامل. سابعا، عند حدوث تلك الإصابة أصبحت عاجزا عن حركة الرجلين، ولكنني تمكنت من فك أحزمة المظلة تحسبا لهبوب رياح. ثامنا، بعد فترة تقارب الساعة مرت بقربي سيارة لوري تنكر ماء بمسافة 100 متر. أخذ يراقب الموقف، فأعطيته إشارة للتقدم نحوي، لكنه انطلق وتابع مسيره. وبعد مرور ساعة أخرى مرت سيارة أخرى وبنفس الطريق النيسمي نوع بيكاب وتحمل أشخاص مسلحين كانوا من البدو الرحل. قد أخبرهم صاحبهم سائق سيارة اللوري، فحققوا معي وطلبت منهم إنقاذي، حيث نقلت إلى أحد المراصد التابعة للدفاع الجوي. تاسعا، أخبر قاطع الدفاع الجوي عن طريق المرصد المذكور، وعند وصول الخبر للقاعدة الجوية هنا جاء دور آمر السرب 39 المقدم الطيار محمد علي داود رحمه الله، والذي لعب دورا فاعلا في الضغط على الحركات لتنفيذ عملية بحث وإنقاذ بواسطة طائرة الإنقاذ بيكي الألمانية. وقام كل من الطيارين النقيب الطيار حيدر راضي والملازم أول طيار حذيفة عبد الغفور بتنفيذ عملية الإنقاذ البطولية رغم كل المخاطر، ونفذ الواجب برفقة الرائد الطبيب معد، حيث كان آمرا لمستشفى قاعدة القادسية الجوية، وكذلك المضمد جبير جزاهم الله خيرا جميعا. وكانت رحلتهم للوصول لي شاقة تخللتها الكثير من المصاعب والمخاطر لوجود أهداف معادية في الجو، مما اضطروا للنزول أثناء طريقهم ثم معاودة الطيران. وعند وصولهم للمرصد الجوي رفعوني بالنقالة إلى داخل الطائرة، ثم الإقلاع بالطائرة بارتفاع 1 متر داخل وادي حوران، ثم إلى مستشفى قاعدة القادسية الجوية بعيدا عن كشف الطائرات المعادية. عاشرا، بعد انتهاء المعركة عرفت بوجود 4 أهداف معادية أخرى كانت متواجدة بالمنطقة، حيث توجه تشكيل آخر الاعتراضي، وهذا ما سمعت به من مركز توجيه رادار حديثة ومركز العمليات في قيادة القوة الجوية، وأنا أقاتل بمفردي في تلك اللحظات. وخير شاهد ودليل على الاشتباك هو مسيطر المقاتلات البطل الرائد مسيطر مقاتلات القيسي، الذي كان يوجه ويحذر النقيب جميل. فلنستمع جميعا لما قاله حول تلك الحادثة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخي الكريم، عملية جميل بعد إقلاع جميل مباشرة وتأمين الاتصال وياي، طبعا لوحده رقم 2 صار لوز كونتاكت وياه وظل مع القاعدة إلى أن نزل بالقاعدة بالسلام. أول ما بدأ الاتصال جميل معي، نذكر الحالة قبل إقلاعها، كان هناك هدف بارتفاع عالي، ارتفاع 6 كيلومتر، هدف كبير، يبدو أنه 4 طائرات متجه باتجاه قاعدة القادسية داخل من جهة الجنوب من جهة السعودية، وعلى أثرها تم إعطاء الإقلاع الفوري اللي أمن بالاتصال معي جميل. إحدى قواعد الاشتباك الجوي تقضي بمهاجمة طائرة واحدة لطائرة أو طائرتين، وهنا
كسر النقيب الطيار جميل هذه القاعدة، وهذه شجاعة فائقة تستحق الإشادة فرضتها ظروف تلك المرحلة، حيث تفانى كل منتسبي القوة الجوية للدفاع عن العراق بما يسر لهم. ومن الإنصاف أن يطلق اسم هذا البطل على إحدى القواعد الجوية العراقية تخليدا له. بارك الله بجهودكم وعملكم يا صقور الجو أبناء العراق الغيارة. مع تحيات صقور الجو العربية.